دبابة القتال الرئيسية التي أغلى تصميم دبابة في التاريخ، بتكلفة 13.75 مليون دولار لكل واحدة. دبابة التي هي دبابة القتال الرئيسية من الجيل الثالث في تركيا. التصميم الأصلي للدبابة مشتق من دبابة القتال الرئيسية كي 2 بانثر في كوريا الجنوبية. في عام 2007 وقعت وزارة الدفاع التركية عقداً مع شركة يوتوكا عقداً بقيمة 5 ملايين دولار أمريكي. تتطلب إنتاج 4 نماذج أولية لدبابات قتال رئيسية منتجة محلياً. ليس من السهل بناء دبابة قتال رئيسية فيما يتعلق بالمحركات والأسلحة والإلكترونيات وصناعة المواد. لا يمكن لتركيا أن تبدأ من الصفر، لذلك ذهبت إلى كوريا الجنوبية. في عام 2008 وقعت شركة أوتوكار التركية عقداً لنقل التكنولوجيا والمساعدة في التصميم بقيمة 540 مليون دولار مع مجموعة هيونداي الكورية. وبدأت في مساعدة تركيا على تطوير دبابات التاي الخاصة بها، بما في ذلك تطوير الأنظمة اللازمة لدبابة التاي وحزم الدروع والمساعدة في التصميم، ونقل التكنولوجيا المتعلقة بالمدافع عيار 120 ملم. وخلال هذه الفترة شاركت فيها هيونداي الكورية ووكالة تطوير الدفاع الوطني أيضاً. يبلغ الوزن القتالي لدبابة التاي حوالي 65 طناً، والطول 7.3 متر، والعرض 3.9 متر، وارتفاع المركبة 2.6 متر. بالمقارنة مع فاصلة كي 2 كانت هناك زيادة معينة، كما تم تغيير عجلات التحميل من 6 أزواج إلى 7 أزواج، وتم نقل قمرة القيادة من اليسار إلى وضع الوسط الأمامي، وتم التخلي عن دبابة التاي، وتم تغيير البرج الذي يعمل برجلين من المحمل الآلي المستخدم من قبل كي 2 إلى برج 3 رجال المستخدم في الدول الغربية. ومن حيث الحماية، اشترت تركيا دروعاً مركبة ودروعاً تفاعلية متفجرة من كوريا الجنوبية، والتي تم تحسينها بعد الامتصاص والهضم. تأمل تركيا أن تصل دبابة التاي الأمامي إلى 650 ملم مستوى الدروع المتجانسة المكافئة. في الوقت نفسه تم تثبيت نظام دفاع نشط على قمة البرج. المدفع الرئيسي لدبابة التاي هو مدفع أملس عيار 120 ملم عيار 55 مرخص به من قبل كوريا الجنوبية وتنتجه الشركة الكيميائية الميكانيكية التركية. أي مدفع كوري جنوبي مقلد من طراز رينميتال 120 ملم أملس، والتي يمكنها إطلاقها بسكي 276 التنغستن المصنوعة من الكوريا. يمكن للقذيفة الخارقة للدروع كي 2277 متعددة الأغراض، وكذلك المقذوفات الخارقة للدروع المحلية التركية. إطلاق صواريخ مدفعية إسرائيلية من طراز ر، ويمكن على ارتفاع 2000 متر اختراق 600 ملم للدروع. أسلحة ثانوية مملوكة، مدفع رشاش موازي عيار 7.62 ملم ومحطة أسلحة تعمل بالتحكم عن بعد مثبتة على السطح. يدمج مدفع رشاش 12.7 ملم وجهاز كشف كهربائي. وفقا لمقدمة تركيا، تهدف أثناء السفر. يمكنها أيضا توفير اتصال شبكي سريع بين قائد الدبابة التكتيكية والوحدات التابعة له، مما يساعد القائد على صياغة خطط المهمة وقيادة القوات لتحديث الوضع في ساحة المعركة باستمرار. يتمتع السائق بمنظار رؤية ليلية منخفضة الإضاءة وتصوير حراري كبير الرؤية، مع قدرة قتالية في جميع الأحوال الجوية. ويعتمد دبابة التاي نظام مكافحة الحرائق والتنثري هانتبجاري الذي تم تطويره بالاشتراك بين سيلس وإيطاليا. تبدو وكأن أنظمة الملاحة الدولية وإدارة ساحة المعركة وأنظمة نقل المعلومات ضرورية أيضا من أجل حماية ركاب الدبابة. تقوم دبابة التاي بعزل حجرة الذخيرة بشكل منفصل، وهي مجهزة بنظام إخماد الحريق والانفجار الذي يتم تنشيطه في حالة وقوع إصابة أو حادث للدبابة، ومجهزة بأجهزة استشعار يمكن استخدامها للكشف عن المواد الكيميائية والبيولوجية، والهواء الملوث للأسلحة النووية. من حيث نظام الطاقة القلب للدبابة، وفقا للخطة الأصلية لتركيا، فإن محركها هو محرك الديزل MT89312 أسطوانة 1500 حصان من MTU الألماني، ونظام النقل هو علبة التروس سلسلة HSW 354 الألمانية راين. وتم تحسين هذا المحرك الألماني أيضا للنقاط الساخنة والظروف الصحراوية. إذا كان من الممكن استخدام تركيا بنجاح، فسيكون هناك تحسن نوعي في الأداء عند التحرك بسرعة عالية. يمكنه الفرامل فجأة أو المناورة بزاوية خطيرة لتجنب هجمات التبيان. ولكن بعد أن أصبح كل شيء جاهزا، قفزت تركيا من المتاعب وتدخلت في الحرب السورية، لذلك ألغت المنيا من جانب واحد ترخيص إمداداتها. وفي حالة من اليأس، وجدت تركيا أوكرانيا وخططت لاستخدام 6 بشرطة 3 الأوكرانية. هذا المحرك هو نفسه المحرك الألماني، يمكن أن يوفر 1500 حصان.
ولكن هذا المحرك لا يمكن جنبا إلى جنب مع ناقل الحركة الهيدروليكي المتكامل لدبابة التاي. أنه أمر مزعج للغاية للتغيير. تريد تطوير نفسها. تركيا ليس لديها هذه التكنولوجيا، وقد تأخر تطوير دبابة التاي مرارا وتكرارا. بحلول عام 2021 نظرا لنقص المحركات وأنظمة النقل، واجهت تركيا صعوبات كبيرة في إنتاج التاي، ويحجم المصنعون الألمان عن تقديم المساعدة. وبالنظر إلى أن دباباتهم تتقدم في السن، اقترحت BMC التركية خطة ترقية. تمتلك تركيا أكثر من 300 دبابة ألمانية من طراز لايبرد 2A4، ومن أجل تحسين قدرات هذه الدبابات تم دمج برج دبابة التاي مع جسم دبابة لايبرد 2A4. لذلك أطلق على الدبابة الجديدة أيضا اسم هايبرد لايبرد. يمكن أن يؤدي نقل البرج الأكثر تقدما لدبابة التاي هيكل لايبرد 2A4 مع نظام طاقة أكثر استقرارا إلى تحسين القدرة القتالية الشاملة للدبابات الحالية بتكلفة أقل إلى حد معين. لا يمكن بناء الدبابات، ويمكن أن يستمر النمر الهجين لفترة من الوقت. بالطبع هناك طريق للعودة، وهذا لا يعني أنه يجب التخلي عن دبابة النقطة التاي. بعد كل شيء لقد استثمر الكثير من المال، ومن المستحيل الاستسلام، لكن يجب أن يعترف أن تقدمه بطيء حقا. بحلول عام 2021 لم تستطع تركيا تحمل ذلك، ووقعت عقدا مع كوريا الجنوبية لطلب محرك ديفي 27 كيه وعلبة التروس S-15 كيه التي طورتها كوريا الجنوبية لدبابة كي 2 بانثر جاهز للتركيب على دبابة التاي سلسلة دبابات التاي المجهزة بكوريا الجنوبية. المحركات يبدأ الإنتاج في عام 2022 بسرعة قصوى مخططة للطريق تبلغ 70 كيلومترا ساعة، ويهدف إلى تزويدها بمجموعة مياه عميقة تمكنها من الخوض في عوائق المياه حتى عمق 4.1 متر. يعتمد محرك ديفي 27 كيه وعلبة التروس S-15 كيه تم شراؤها من قبل تركيا على محرك الديزل المدني، ويتم تحويلهما عن طريق توسيع تجويف الأسطوانة وشوط المكبس. محرك ديفي 27 كيه يستخدم 12 أسطوانة بإزاحة 27 لترا. نقطة الطاقة القصوى هي 1103 كيلووات، ويمكن أن توفر 1500 حصان. علبة التروس S-15 كيه عبارة عن محول عزم ثلاثي أحادي المرحلة مع 6 تروس أمامية و3 تروس خلفية. نظام التوجيه الذي يحركه المحرك، والذي يمكنه تحقيق التوجيه بدون خطوات من خلال تراكب نظام الطاقة الهيدروليكية ونظام الطاقة الهيدروليكية. أرادت كوريا الجنوبية ذات مرة تثبيته على الدفعة الثانية من معدات كي شرطة 2، وأخيرا فشلت في النجاح، وعادت لشراء علبة التروس الألمانية ومحرك MT883 محرك ديفي 27 كيه ليكون على ما يرام إنها مجرد نقطة أكبر. لكن علبة التروس S-15 كيه حتى 320 ساعة من اختبار الموثوقية لن تمر. إذا قامت تركيا بتجهيز دبابة التاي مباشرة، فإنها ستضيع بلا شك استثماراتها السابقة، وبالطبع قد تقوم تركيا بتحسينه لإطالة عمر المحرك وعلبة التروس قدر الإمكان. بعد كل شيء، في رؤية تركيا تمتلك التاي أيضا متغيرات مثل التاي AHT، نسخة نموذجية محسنة للقتال الحضري، والتي ظهرت لأول مرة في عام 2017، ومجهزة بمجموعة دروع تفاعلية قابلة للانفجار، وبرج الدبابة له شكل إسفين مائل. الجزء الخلفي من الهيكل والبرج مغطى بدرع القفص. الخزان مجهز أيضا بشفرة جرار أمامية التاي 1، هو متغير أساسي للإنتاج على غرار النموذج الأولي قبل الإنتاج. ومن المخطط بناء ما مجموعه 40 دبابة من طراز التاي 1 لدبابات الجيش التركي، وسيتم تسليمها في عام 2021. هناك أيضا التاي 2 مع حماية إضافية وأنظمة إدراك ظرفية محسنة. وقد يكون T2 مجرد اسم آخر للتاي AHT، وخطط لبناء 210 دبابة T2 للجيش التركي، ومن المتوقع أن تبدأ عمليات التسليم بعد وقت قصير من التاي 1، بالإضافة إلى مركبة الإنقاذ المدرعة ومتغير كاسحة الألغام. فإن مركبة الإنقاذ المدرعة هي نسخة مستقبلية مخططة من التاي، وتخطط تركيا للحصول على 60 مركبة إنقاذ من هذا القبيل على أساس هيكل خط الأساس التاي 1، والبديل الكاسح للألغام هو نسخة مستقبلية من خطة أخرى. وتخطط تركيا للحصول على 50 مركبة مدرعة من هذا القبيل، ومع ذلك دون تحديد يعتمد على التصميم الجديد لبدن التاي، أم أنها مجرد دبابة التاي مجهزة بملحق كاسح الألغام. تجدر الإشارة إلى أنه على الرغم من عدم توضيح مسألة دبابة التاي بعد، فقد بدأت بعض الدول بالفعل في طلب ذلك.
هذه الدولة هي قطر. وفي عام 2019 وقعت قطر اتفاقية مع تركيا لشراء دبابات التاي التركية، التي يبلغ عددها حوالي 100 دبابة. لا يمكن القول إن الدفعة الأولى المكونة من 40 دبابة قبل أن يتم تشكيل الدبابات بشكل ملموس كانت قلقة بعض الشيء. ربما شراء قطر لدبابة التاي ليس للنظر إلى أداء الدبابة، ولكن لتعزيز العلاقات مع تركيا. بعد كل شيء، العلاقة بين قطر والولايات المتحدة لا تزال جيدة، وليس من الجيد اختيار دبابة القتال الرئيسية M1A2 سب. دبابة القتال الرئيسية M1A2 سب من خطة تحسين فاصلة M1A2 سب في عام فاصلة 1999. بدأت دبابة القتال الرئيسية M1A2 في تركيب عدد كبير من معدات الكمبيوتر ونظام التصوير الحراري من الجيل الثاني، والتصوير الحراري المستقل لطول المركبة، وشاشة عرض لوحة مسطحة ملونة حقيقية، والخريطة الطبوغرافية الرقمية، ونظام التحكم الحراري وأحدث معدات القيادة والتحكم والاتصالات الرقمية، بحيث يصل نظام ساحة المعركة الرقمي إلى مستوى نظام FPCB2 بالإضافة إلى تكييف الهواء البارد بالكمبيوتر. وصل الوزن الإجمالي لدبابة M1A2 سب القتالية إلى 68 طناً، وارتفاع 2.44 متر، يبلغ طوله 9.8 متر وعرضه 3.7 متر. ويتكون الطاقم من 4 أشخاص: القائد والمدفعي والمحمل والسائق. ويمكن للقائد استخدام نافذة المراقبة بزاوية 360 درجة لعرض وضع العدو. والمركبة حاملة بواسطة 7 أزواج من عجلات التحميل. إن البيانات الأساسية تشبه في الواقع خزان التاي، ولكن من حيث الموثوقية فهي مختلفة تماماً. نقطة: إذا اختار بلد آخر فيجب عليه اختيار دبابة M1A2 سب الأمريكية بشكل صحيح بدلاً من دبابة التاي التركية. ما رأيكم يا أصدقائي؟ من فضلك اترك رسالة أسفل الفيديو. أراك في المرة القادمة.